السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة الدكتور أحمد عبد اللطيف الطبية، صحتك تهمنا. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا هيهم قطاعات كبيرة، وممكن كل واحد في فترة من حياته بيشتكي منها، اللي هو الأعصاب وتعب الأعصاب. هنتكلم عن في البداية حاجة مختصرة عن أسباب ومشاكل الأعصاب وأعراضها، وهنركز بقى في الفيديو بتاعنا على إزاي نرمم الأعصاب بتاعتنا المجهدة أو التالفة أو المصابة أو كده، وطرق العلاج، العلاجات الطبيعية، العلاجات بالتمارين، العلاجات البديلة، العلاجات الدوائية، العلاجات الغذائية، العلاجات الحديثة، والعلاجات الجراحية كمان للحالات الشديدة بالنسبة للأعصاب، وطرق الوقاية عموما لحماية الأعصاب بتاعتنا. نرجو في البداية اللي ما عملش اشتراك في القناة رجاء نعمل اشتراك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لأكتر عدد من حبايبكم وأصحابكم وجروباتكم. تفاعلكم الحقيقي مع القناة واللي يبث القناة. نتمنى العافية للجميع. في البداية هنتكلم بسرعة عن أسباب اللي ممكن تسبب مشاكل للأعصاب. أول حاجة اللي هي الأمراض المزمنة زي مرض السكري، وزي اللي هو اعتلال الأطراف الأعصاب الطرفية، وأمراض الكبد وأمراض الكلى المزمنة، وأمراض الغدة الدرقية. تاني حاجة ممكن تكون عدوى، سواء عدوى فيروسية أو عدوى بكتيرية. طبعا بكتيريا زي مرض لايم، والعدوى الفيروسية زي الحسام الناري. ده مثال يعني. كمان ممكن تكون نتيجة لإصابات حصلت، أو صدمات جسدية، أو ممكن يكون نتيجة ضغط على العصب زي المتلازمة النفق الرزغي وغيرها. كمان ممكن يكون بسبب تعرض للسموم والمواد الكيماوية زي المعادن الثقيلة اللي موجودة في البيئة، والمبيدات الحشرية، أو في بعض الأكلات اللي تكون ملوثة بيها. كمان ممكن تكون بعض أدوية تسبب مشاكل الأعصاب. كمان ممكن أمراض المناعة الذاتية واللي انتشرت في الفترة الأخيرة لدى قطاع من الشباب كتير. كمان الإفراط في الكحول والتدخين. كمان الاضطرابات في الأوعية الدموية. ممكن الأورام، ممكن العوامل الوراثية تكون سبب. مش هنناقش كتير الأسباب، علشان احنا عاوزين نركز على ازاي نرمم العصب اللي حصل له مشكلة. الأعراض ممكن الشخص يحس بألم حاد، ممكن يحس بوخز، ممكن يحس بطعم، ممكن يحس بتخدير أو تنميل في الأطراف، اليدين والرجلين والقدمين. ممكن يحس بتقل، ممكن يحس بضعف فيها. ممكن يحس بأنه مش قادر إن هو يشتغل الأشياء وممكن تقع منه. ممكن يكون فيه شلل في الوجه، ممكن يكون فيه تعرق شديد، ممكن يكون فيه عدم ثبات ضغط دايما طالع نازل. ممكن يكون فيه مشاكل في الجلد وترقق الجلد نفسه. ممكن يكون عنده مشاكل جنسية، عجز جنسي. ممكن يكون حاسس بضيق أو ضعف أو تضيق على منطقة معينة، زي حالات النفق الرزغي والكلام اللي هو الضغط على العصب. ممكن شعور بأزيز مستمر. ممكن حتى مشاكل الجهاز الهضمي واضطرابات الهضم بتحصل له. طيب، هنيجي نركز بقى على الترميم بتاع العصب، أو العصب المتضرر يعني. فبنعمل حاجة زي روشتة كده ليه، علشان ترمم العصب بتاعك، وبعدين بنكمل العلاجات ونفصلها بالتفصيل بعد كده. أول حاجة اللي هو استخدام مواد طبيعية موجودة في عندنا، في زي الكركم. الكركم أقوى مضاد والتهاب طبيعي علشان يحملنا الغشاء الميليني. إن احنا نشرب مشروب كركم، نجيب ربع معلقة صغيرة على كوباية مية دافية أو كوباية حليب دافي، ومع رشة فلفل عشان تزود الامتصاص بتاعه. طبعا عشان يزود الامتصاص من الجسم. تاني حاجة اللي هو بناخد مزيل التوتر، اللي هو المغنيسيوم اللي بيغذي الأعصاب والعضلات. لو هو ناقص في الجسم هتعمل مشكلة، والجسم يبقى شادد وقلقان ومشكلة يعني. فطبعا ممكن ناخد المكملات زي الإبيماج،
ممكن ناكل طبعا الموزة كل يوم. ممكن لوز، مكسرات برضك فيها نسبة مغنيسيوم كويسة، أو مكملات المغنيسيوم زي المغنيسيوم جلايسينيت، قرص قبل النوم لعلاج وفك تشنج الأعصاب. كمان لازم مهم جدا الفيتامينات اللي بتحمي الغشاء الميليني بتاع الأعصاب، وبتحمي الأعصاب وتحمي تلف الأعصاب، وتخفف التنميل والحرقان الموجود فيها، اللي هو زي فيتامينات ب، مجموعة فيتامينات ب خصوصا ب12، وده اللي هو الغذاء بتاع العصب نفسه. فالب 12 طبعا موجود في البروتين واللحوم والبيض والزبادي. نهتم بأكل البروتين، ولو تنميل شديد ممكن نعمل طبعا تحليل للفيتامين عشان نعرف ان هو قد ايه ناقص عشان نعوضه تحت اشراف الطبيب. كمان هنكمل على الفيتامينات والمكملات والحاجات دي بعد شويه. تالت حاجة بالنسبة لإن إحنا الأسباب اللي بتعمل التآكل بتاع الأعصاب وعارفينها نبطلها، زي السكر العالي اللي هو لو مريض سكر أو بياكل سكر كميات كبيرة اللي بيعمل التهاب في الأعصاب الطرفية، فطبعا يبوظ العصب بالتدريج. فبنقلل السكر الأبيض، بنقلل الحلويات، بنقلل المعجنات عشان تبقى كويسة جدا وتهدي العصب. بعد كده فيه عندنا ممكن يبقى فيه نظبط الكهربية بتاعة المخ اللي هي بتعطي الإشارات للأعصاب بتاعتنا، إن احنا نصلح اللخبطة بتاعة الأملاح بتاعة الجسم اللي ممكن تعمل الدوخة والرعشة في أول ما تقوم الصبح، اللي هي يعني بتوصل الإشارات العصبية بتكون مشوشة، فنظبط الأملاح بتاعتنا. إلى جانب إن إحنا بنظبط أو نهدي العصب الحائر. طبعا نظبط الأملاح الأول، اللي هو بناخد كوباية مية الصبح أول ما نقوم من النوم، ونعصر عليها ليموناية ورشة ملح صغيرة جدا، ملح الهيمالايا، عشان تظبط الكهرباء بتاعة الأعصاب، وده طبعا ممنوع لمرضى الضغط العالي. قلنا الحاجات دي كلها لازم استشارة الطبيب فيه. بعد كده لازم نهدي العصب الحائر اللي هو بيوصل من الدماغ لكل الجسم، لأن توتر العصب الحائر ده ممكن يعمل نوبات القلق وضربات القلب السريعة والمشاكل بتاع الأعصاب. فلازم نعمل التهدئة بتاعة العصب الحائر، إن احنا هناخد نفس عميق من الأنف 5 ثواني ونخليه مدة 7 ثواني، وبعدين نطلعه من بقنا بالراحة على 10 ثواني، ونكرر العملية ديت عشان نظبط نعيد ضبط الأعصاب بتاعتنا والعصب الحائر بتاعنا. كمان لازم نفك الشد العضلي، سواء عضلات الرقبة أو عضلات الظهر أو أي عضلات الجسم، عشان نخفف الضغط على العصب اللي ماشي تحتها، اللي هو ممكن يسبب تنميل والخدلان. فالحل بالكمادات الدافية، بقربة مية سخنة مثلا بتقلل الشد وبتوصل الدم للأعصاب وبيرجع يشتغل كويس. بعد كده لازم بنمنع تسمم الأعصاب، اللي هو بكثرة إن احنا نشرب قهوة وشاي والكافيين، اللي بيعمل استثارة دايمة للأعصاب، ويخلينا حتى الشخص اللي هو مدمن كافيين والكلام ده كله بيبقى عنده رعشة وتوتر. فمسموح بس بكوبايتين 3 كوبايات في اليوم، وممنوع من الساعة 6 لغاية تاني يوم الصبح عشان يهدى أعصابه قبل النوم. كمان لازم واحنا نايمين لازم نشحن الأعصاب بتاعتنا ونصحح الأعصاب ونرممها، إن احنا بننام نوم كافي ونوم كامل 7 ل9 ساعات نوم هادي. نثبت ميعاد النوم ونظبطه، نبعد الموبايل ونبعد الحاجات اللي بتشغلنا فيها، عشان الجسم بيصلح نفسه، عملية الأوتوفاجي والالتهام الذاتي وتصليح الأنسجة، وبيصحح الأعصاب بتاع المخ وأعصاب العين وأعصاب الجسم. كمان ممكن ان احنا نهتم بان احنا نزيت المفاصل بتاعتنا علشان ما تأثرش على الأعصاب،
إن إحنا ما نمنع الجفاف عن جسمنا، نشرب سوائل ومية طول اليوم، لتر لترين أو لتر ونص، لترين أو لترين ونص على حسب الجو بتاعنا وعلى حسب العمر بتاعنا. ولو مش عطشان حتى بنشرب مية علشان حتى في المساء، عشان نقل الإشارات العصبية والكهربية للأعصاب تحصل باستمرار وبيسر. ولأن الأنسجة حوالين العصب عشان الجفاف بيضغط عليها وينشف ويعمل وجع وتنميل لو فيه جفاف، فبنمنع الحكاية دي. دي الروشتة اللي بنعطيها علشان ترميم العصب، ولكن فيه علاجات بنقولها بنهتم بيها وناخد بالنا منها، وحاجات للوقاية هنركز عليها برضك بعد شوية. العلاجات الطبيعية والغذائية اللي هي بتقوي العصب وبتوقف الضغط عليه وتعزز الشفاء الذاتي له. نهتم بالأغذية أو المغذيات، خصوصا الأطعمة اللي هي غنية بأحماض أوميجا 3 الدهنية، اللي هي في الأسماك وفي الأسماك الدهنية والبذور والمكسرات وبذور الكتان وبذور الشيا والجوز واللوز والكلام ده كله. كمان ممكن نهتم بالأطعمة زي الموز والعدس واللي هو فيهم المغنيسيوم عشان نحسن المزاج ونقل الإشارات العصبية. كمان نهتم بالأفوكادو والبيض والخضروات الخضراء والخضروات الداكنة عشان دعم الجهاز العصبي. طبعا بنهتم بمجموعة الفيتامينات اللي هي فيتامينات ب، ولازم تحت إشراف طبي زي ما اتكلمنا. طبعا فيه ب واحد مهم لتعزيز الشفاء من الالتهاب بتاع العصب، وب 6 مهم جدا عشان إنتاج النواقل العصبية وتعزز صحة الأعصاب، وده موجود في الحمص والسمك والبطاطا. وفيتامين ب 12 المشهور اللي هو السينوكوبالامين، اللي هو مهم جدا علشان تجديد الألياف العصبية ويشيل يرمم غلاف الأعصاب بتاع المايلين. كمان نتجنب المسببات اللي هي زي ما قلنا السكر والتدخين زي ما اتكلمنا، ونستخدم ممكن زيوت للتدليك، ومع التدليك زيوت دافية زي زيت اللوز وزيت السمسم، ده بينشط الدورة الدموية ويساعد العصب. كمان ممكن نستخدم العلاجات اللي هي كمادات العلاج بالمية، كمادات دافية وكمادات باردة تناوب بينها عشان نقلل الالتهابات والألم. كمان نهتم بالتعرض لإشعة الشمس عشان فيتامين د ويساعد في إنتاجه، المهم مهم جدا لصحة الأعصاب. كمان التمارين الرياضية والعلاج الطبيعي بنهتم بيه عشان تدفق الدم يحفزه، وزيادة وصول الأكسجين والمغذيات للأعصاب ويسرع عمليات التعافي. كمان تمارين القوة والمقاومة باستخدام الأربطة المطاطية، ده بيقوي العضلات الداعمة للأعصاب، وزي تمارين السحب والضغط. كمان تمارين التوازن وتمارين المرونة اللي هي زي اليوجا، تمارين اليوجا والوقوف على قدم واحدة علشان نحافظ على استقرار الجسم ونقلل التوتر. وتقنيات الاسترخاء بالتنفس العميق اللي بتقلل التوتر اللي بيأثر بالسلب على صحة الأعصاب. كمان ممكن نستخدم التحفيز الكهربي للعصب أو الوغز بالإبر أو عمليات التدليك تحت إشراف طبي، واستشارة الطبيب طبعا للتشخيص الدقيق الأول، وبعد كده العلاج بالمكملات والحاجات دي. بكده بعد كده فيه علاجات جراحية طبعا فيه تقنيات جديدة الأول حديثة ظهرت جديد، اللي هو تحلل العصب بالتبريد بإبرة بندخلها تجمد العصب التالف تحت توجيه الأشعة السيتي، الأشعة المقطعية، بيساعد في تجديد الألياف العصبية وتخفيف الآلام المزمنة. كمان ابتكروا أجهزة إلكترونية بيولوجية صغيرة قابلة للتحلل بتزرع وتعطي نبضات كهربية بتسرع من ترميم العصب، وبعد كده بتدوب طبيعيا في الجسم. كمان علاجات وأدوية جديدة، حبوب غير أفيونية زي الجورنافيكس. الجورنافيكس ده بتستهدف مسارات إشارات الألم في العصب ومن غير ما تسبب الإدمان، لأن احنا كنا بنستخدم الأدوية اللي هي
مثبطات الألم، الأدوية نون ستيرويدال أنتي انفلاماتوري زي الإبوبروفين والنابروكسين والكلام ده كله، ولها مشاكلها وآثارها باستخدامها لمدة فترة طويلة. كمان الأدوية الأفيونية القوية اللي بتأثر على العصب كان بيبقى لها تأثيرات جانبية، فابتكروا العلاجات دي. كمان فيه العلاج الجراحي النهائي بقى للحالات الشديدة، اللي هو نقل جزء سليم من العصب أو عصب تاني في الجسم أقل أهمية للعصب المقطوع عشان يعوض العصب المتضرر، أو يعمل عملية ترقيع للعصب، إن هو قطعة عصب من مكان تاني أو من متبرع يوصل بين طرفين العصب المقطوع، أو إعادة توصيل لو كان المسافة بسيطة ويخيط أطراف الأعصاب مع بعضها، أو جراحة رأب العصب اللي هو بيشيل الأنسجة الندبية اللي بتعيق نمو العصب. دي كلها العلاجات اللي مطلوبة. فيه كمان مهم جدا الوقاية بقى لينا علشان نحمي أعصابنا، إلى جانب إن احنا نمنع الحاجات اللي بتضر العصب، التدخين والسكر واللي بتعمل تلف الأعصاب الطرفية، والنظام الغذائي المتوازن اللي اتكلمنا عليه خصوصا فيتامينات ب، وكمان نهتم بالأنشطة اللي هي بتحسن الإطالة، تحسين المزاج بتاعنا وتخفف الضغط اليومي بتاعنا. كمان ناخد فترة راحة لجسمنا، نفرد جسمنا، ما نقعدش على وضع ثابت فترات طويلة عشان ما نسببش ضغط فترة طويلة على عصب معين يعمل له تلف. بناخد العلاج والوصفات بتاعتنا حسب نصائح الطبيب على محمل الجد، ونهتم بيها وننفذها، نحافظ على صحة أعصابنا ونركز على الأمور اللي بتخلينا سعداء، ونعمل وقت لينا للاسترخاء، نلعب مع الحيوانات الأليفة بتاعتنا، نتنزه، نطلع قضاء وقت مع عيلة بره، نستمتع بالطبيعة والحياة. كمان نهتم أو نعرب أو نبين امتناننا عشان تساعدنا في الوصول إلى الأهداف بتاعتنا. كمان من ضمن الفيتامينات اللي هو في حمض الفوليك، له دور أساسي لنمو الخلايا العصبية وحماية الجهاز العصبي. ده موجود في الكبد بتاع الدواجن والماشية والخضار الورقي والحبوب الكاملة، فديت مهمة جدا. آخر حاجة هنتكلم فيها اللي هو المكملات اللي بتساعدنا في تقوية الأعصاب وتحافظ على صحة الأعصاب. طبعا غير ما اتكلمنا عن مجموعة فيتامينات ب اللي هي بتعزز إنتاج الخلايا العصبية وتقوي الأعصاب. الفيتامينات التانية اللي بنهتم بيها خصوصا بناخدها بعد ممارسة التمارين الرياضية، اللي هو فيتامين ج اللي هو مهم لإنتاج الكولاجين، اللي هو مكون رئيسي للعضلات. ده موجود في الخضار والفاكهة والحمضيات والفراولة والكيلي والبروكلي والطماطم. كمان نهتم بفيتامين د اللي بيعزز امتصاص الكالسيوم ومهم لانقباض العضلات ويخفف الالتهاب والتلف بتاع العضلات. وده غير التعرض للشمس، موجود في الأسماك الدهنية وزيت كبد السمك. كمان فيتامين أ اللي بيحمي العضلات من الضعف والضرر من فرط الحركة وتمارين الرياضة. كمان مكملات الزنك، مكملات المغنيسيوم، الأوميجا 3. كمان الحاجات المهمة للعضلات اللي هي الجلوكوزامين والكرياتينين، لازم استشارة الطبيب قبل ما ناخدها. وأحماض أوميجا 3 زي ما احنا اتكلمنا. كمان حمض الألفا ليبويك، ده مضاد أكسدة، ده موجود في اللحوم الحمراء والخضار الملونة اللي لونها أخضر. كمان الأستايل اللي كارنتين، ده مهم جدا، ده حمض أميني مهم لإنتاج وصحة الخلايا العصبية، موجود في اللحوم ومنتجات الألبان غير المكمل يعني. وزيت السمك مهم جدا لإصلاح الخلايا العصبية وتخفيف التهابات الأعصاب، نهتم بيه. بكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. نرجو في النهاية لما عملش اشتراك في القناة رجاء نعمل اشتراك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لأكتر عدد من حبايبكم وأصحابكم وجروباتكم، وضغطوا على زر الجرس وضغطوا على الكل توصلكم كل إشعاراتنا. تفاعلكم مع القناة هو اللي بيسر القناة. نرجو تشير الفيديو ده لأكتر عدد علشان حتى يستفيدوا منه ويقل التعب والألم اللي بيحسوا بيه الكتير اللي متعرضين لتعب الأعصاب. ونتمنى الصحة والعافية للجميع، والسلام عليكم.